لبيك يا يعقوب ولبى وجهك الفتان. لبيك يا يعقوب ولبى وجهك الفتان، يا راسم النور في أحداقنا ألوان. لبيك ما حرك الوضاح ريشته، وما تلا حربة الياسين والفرقان. أهلا وسهلا بكم مني مبجلة، أفريقيا المجد والتاريخ والإنسان. أهلا بأهل أصول العلم قاطبة، بالشيخ والباحث الخريج والبنيان. لا تحصرون بأبيات مبعثرة، ولا تقاس مدود البحر بالفنجان. لكنني مضغة فاضت بكم شبقا، تكرموا واقبلوها مني بالمجان. حللتم كراما وطبتم مقاما، وشرفتم الحفل. أهلا بكم برغم الجراح ورغم المآسي ورغم الظروف، احتفلنا بكم. ذرى المجد أنتم ونور الزمان وخير دروب الحياة دربكم. لكم يفرش الورد، والورد أنى يفوح جليا كما عطركم. بكم نتسامى كثيرا، بكم نتسامى كثيرا، ونفرح ونفرح كلا في مجدكم. بشائركم قبل جاءت إلي، وصافحتها قبل أن تأتكم. فبوركتم النصر، بوركتم الفوز، والنصر والفوز من شأنكم. يقول للخريجين: سررنا يا كبار القوم فعلا، وتشرفنا بكم شرف مجيد. وللخريج قد جئنا نهني، ونعزف في خيوط الليل عود. نبارك صنعه فخرا وحبا، وننشد نملأ الدنيا نشيد. سعيد بالحضور، وإن سعدي بخريجي هذا الصرح عيد. فهم قاداتنا ورموزنا الأعلام، والأحلام منهم نستعيد. وهم نور على نور يضوي، ويعقب ليلنا فجر جديد. على أعناقكم وطن حزين يمد يديه حيرانا، فجودوا تمزق بل تشرذم بل تهاوى. على أيدي السماسرة العبيد، أرادوا أن يميتونا فماتوا، وكان الحق فيهم ما أرادوا. بصيص النور والآمال فيكم، وفي أبصاركم مجد تليد. ومن يأوي إليكم ذات يوم، فأنتم أهلها ركن شديد. سلام من ما شئتم إليكم، أيا مختارة اليمن السعيد. القصيدة الختامية هي رسالة من خريج لمحبوبته الغائبة. طبعا جميع الأسماء والشخصيات هي من مخيلة المؤلف وليست من الواقع. يقول: مساء الخير يا بنت الهلال، ويا أخاذة لب الرجال. مساء يملأ الأرجاء شوقا، فيقتل ما تبقى من خيال. غريب في فم المنفى، أصلي صلاة البعد في جنح الليالي. أؤم شتات أيامي، وأدعو دعاء القيل كفرا بالسلال. وحيد لست إلا بعض مني، وبعضي بيع في سوق الموالي. ولا دارا لدي، ولا حياة، ولا موتا يؤشر باعتقالي. أنا اللا شيء، واللا شيء شيئا جواري. من أنا؟ ماذا بقالي؟ قريب للمواجع ليس إلا بعيد هزه حلم الوصال. أما حان الربيع لكل قلب، مضت أيامه نحو الزوال. حرام أن يضيع العمر سهوا،
ولم نؤتى مفاتيح الحلال أما حال الوصال أليس عيبا بمن مثلي كثيف الثغر بالي شراعي تائه يا بنت قلبي وكاد الموج أن يرخي حبالي أنا خريج ماذا بعد قولي أما رق الفؤاد لضعف حالي شتائي طال والأيام تمضي شتائي طال والأيام تمضي ولم ألقى جوابا للسؤال بنات الحور حولي فالحقين بنات الحور حولي فالحقين وربك لن أعود ولن أبالي وحولي صابئات يفتنني عواصمهن ترغب باحتلال يسبحنا الجميع بحمد قلبي يقطعن الأيادي من جمالي ولي ليلا طويلا ليس يفنى ولي ساحات حرب ولي ليلا طويلا ليس ولي ساحات حرب للنزال ولي في حالة العشاق كأسا ولي قلبا يميل إلى الجمال ولي في قاصرات الطرف عين ولي أخرى بربات المعالي ولي بين القصيرات ملاك ولي مملوكتان من الطوال ولي بين القصيرات ملاك حاضر حاضر يا عمر ولي بين القصيرات ملاك ولي مملوكتان من الطوال ولي سلمى وليلى ثم لبنى وتسليم الأناقة والدلال وفي كلية الأسنان شيم وفي الإعلام لسبع وسالي وفي ولي إسراء في صنعاء روحي ولي معراج في السودان حالي وما زلت الوحيد وليس عندي سوى حرفي ونيس في الليالي أسمى آدم ظلما وزورا وما من آدمي في ظلالي تبقى من فؤادي بضع شيء أواسي خاطري عند اعتزالي أما حال اللقاء لمن أغني وأمسك كف من عند اعتدالي ولست أنا وحيدا ثم ناس بهم ما بي وحالهم كحالي لست أنا وحيدا ثم ناس بهم ما بي وحالهم كحالي سيحيا فجرنا يا ليل حتما وتدرك شمسي الكبرى هلالي شكرا طلب قصيدة أنس أخي الجدية قصيدة بلهجة إبية قال كان يوم عيد بلهجة إبية بلدية كان يوم عيد والجو بارد وعلال لمحتها في الحوش تبقط مشاعر كانت هدى بس حسنها كان شيطان يخرب التواب قبل المجاهد قال أنا صغير غاوي وهي مثل ما الآن ما غيرت إلا طلاء الأظافر جمالها سبحان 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 من يومها وأنا متيم وشاعر أسعد صباحك يا حلى العيد يا بان يا مزهرية غير كل المزاهر وردت الطرحة وهي كلها ألوان إلا قليل تحت العيون كان ظاهر والنقش فوق الكف طري شغل
فنان انا فدا كل الخطوط والدواعي. اليوم قالت امي يصير لاي جيران ودي لنا صحنين واربع معاشر. معاشر تعرفوها. يوم قالت امي يصير لاي جيران ودي لنا صحنين واربع معاشر. لقيت نفسي عندكم بغل تعبان. وانتي فتحت الباب باب المشاعر. قال لقيت نفسي عندكم طفل تعبان وانتي فتحت الباب باب المشاعر. ضعنا سوا. يوم قالوا الاهل وين كان قلتي طلع حول المدافن يذاكر. يوم كان اسمك في البلوتوث ريحان واسمي انا كان الغريب المهاجر. ما كنتش اعرف يا هدى بنت نعمان اني شزت لي كم سنة بس وسافر. تزوجت. تزوجت وانا بتاسع لمروى وقد معه مني 3 سنوات. تزوجت وانا بتاسع لمروى وقد معه مني 3 سنافر. هم في العرس صجه وضجه ونسوان وانا مع الصبيان القط معابر. واليوم انا والعيد مجرم وسجان والحب ما مش حب والجوع كافر مهموم. لا دانا تغني لي ولا دان ما مش معي غير الكتب والدفاتر. وزاد كورونا عجلها وصبان فوق الولد اول وثاني وعاشر. كم جهدنا غربة وكربة وطنان عود الندى قهوي حفرة تواير. مهما تقويت في الاخير انت انسان. روح على نفسك وخليك شاطر. كمل كلامي بسعد القلب مليان. شكرا لكل الحاضرين والحواضر.